Yo, my boy Teddy, yo, what's good though, yo, عندي قرن ما شفتكش صاحبي. how you doing, yo, what's good؟ اصبر هرتك الواحد. واش راك مليح والله لاباس بريك لا؟ والله بيان الحمد لله. يا انا عايشين نتنفسوا صاحبي. يا الله راك فاهم يا اخي يقول هذه الفيلمات هذيك فاهم. واش اللي قال لي قبيلك مونك من طايح مونك وما عندك والو. قول والله I got you though. راك على بالك يور بوي اللي هنا عنده غير جود ستاف غير الاوريجينال فاهم. غير الحرة سلعة النساء صاحبي. تعرفني انا صاحبي. على بالك that's what's up yo, how you doing? That's what's up yo, good. شنو نعطيك ضربة يا اخي ما كاين حتى واحد. ديري قولوا هضرك ابد روح امريكا. got you though, got you. قلت لك good stuff عندي انا قلت لك شو اصغر شربوني لا فاهم. خلاصة النعناع فاهم. good stuff yo. حرة جاي مني هذا لا حبة واحدة شو تهبلك على بالك. تولي عايش في الفضاء على بالك شو. مضاد مسهل الهضم، مضاد التهابي فاهمي تسويت. على بالي بديك ندلوك ضربه وتاكسي تكثر الامور هذيك حبه واحده تفك على بالك. عطيك وريك هاي اسمع ما تقول حتى واحده ضرب النحس صاحبي اي جات يو هكذاك وريك يا اخي. راني ضرب زوج حبات خماجي نقلب طافي على بالك هبلت اخرى هكا تخبيها فينا هنا خلاص شو دولا وين يصوروا فينا قول والله وينهم بيوم sorry yo my boys what's good it's your boy Raouf here welcome to merge Monday random games مش جيمز بصح فيديوز. اول مره في القناه هذه انا قلت لكم من قبل راح نخربوها بالقناه هذه نديروا كلش كاين كلش عندنا هنا بالك شغل زي الصوب تاع الاسبوعي هذاك دول جيران دول ناموس دول قرمد دول نمال كاين كلش واش يخصك هو ايوا الحار لا حار كاين كلش حاجه ما تخصك. بالنسبه للفيديو اللي راح نديرو راح يكون عباره عن رياكسيون على رؤوف على بالك قاعدين تختيو على بالكم بهذاك قريتو بعد العنوان اصبر هنا نجي على بالك هذيك البيوم ليش لازم ندير شويه رياضه على بالك ندير قمه رياضه. بالنسبه للفيديو الثاني كما قلت لكم راح تكون رياكسيون على ريزيدنت ايفل 8 الجزء الثامن من السلسله والله معروف باسم فيليج. كيفاه عرفت ان طلقوا لنا التريلر تاعو طلقوه اليوم صاتو ما راح نشوفوا الصور السمانه الجايه تسمى وات مفيد تخربيق الله يفهم ريكورديتو نهار خرج بعدنا مفيد. دوك نخشوا طرا نشوفوا رياكسيون. انا كنت حاب نتفرجوا مده قلت صاحبي وين المينيت على ما نديروش رياكسيون صاحبي نديروا شغل الوقت وعند ام صوري هذا وانت فكرت انا نورمالي نديروا دوم ما درناش دوم لا ام صوري السمانه الجايه نديروا دوم هذيك كملوا على بالي عجبتكم والناس كلها تستنى فيها السمانه الجايه اي جات السمانه الجايه نديروا دوم. اليوم دوك نشوفوا طرا ريزيدنت ايفل 8 هذه في اللعبه قاعدين يهضروا كيف مدايرا من هي وفيهم حطوا لنا زوج دوك شوفوا كيف نهضر انا اللي كنت دوت كبيره على بالك was good though very good بعد قصه من بعد let's do this shit yo let's do this shit هنا شوف هنا كي تخش هنا في الموقع تاع ريزيدنت ايفل الرسمي تلقى هنا حاطين فيليج اي في اي شغل في تريبل اي اسمها 8 بالرومانيه سي يو كابكوم يو سمارت. مازال 3 ما لعبتهاش. بالنسبه للالعاب تاع ريزيدنت ايفل ما لعبتهمش انا مازال فيليج باين خلاص مازال 3 يعني ما لعبتهاش بالك السنه الجايه باقا نديروها مع الباديش 2 خلصناها اللي ما شافهاش في القناه هذوك لاعبهم بكل قاس غير هذه باي هازارد هذه ما لعبتهاش ثاني لازم نلعبها هذه على بالك قبل ما تخرج الفيليج هذه هي مازالت على كل حال. المفيد فوتنا بقى تهضر كي تخش هنا الموقع تاعها واش تلقى شنو واش تلقى تتكا هنا اصبر اتصال الجزائر صاحبي قال لك تسنى يا اخي فاهم ديم شتا العرض كيفاه مدايره ديم فيليج ريزيدنت ايفل كومين 2021 ماش 2020 فاهم ديم شتا كيفاه دارت التريلر يطلقوا زوج فيديوهات اللي تحت منها قاعدين يشارجيو على كل حال على بالك لازم نستنى حتى يشارجيو. About the next generation of survival horror rises in the form of Resident Evil Village, the 8th major entry of the Resident Evil series. Damn, شتي كنقرا. With ultra realistic graphics powered by the RE engine. Damn, the engine جديد. شغل Resident Evil engine. Damn, I see you. Fight for survival as danger lurks around every corner. Yes. Damn, ثالثة تسمى بينا وعلى ترى على بالك. Years after the tragic events of Resident Evil 8 لازم تلعب 7 ما تفهم 8 لا لعب درتها صحيح 7 Resident Evil 7 stay tuned يو قادر السمانه الجايه والله ما بعديش انا ابصر بغينا نكملوا بلاك ميسا بالك ونديروها في بلاصتها لازم نزرب نلعبها صاحبي لازم
ايثن وينترز، هذا هو وينتر، هذا هو السيد شغل الثلج فوق عليك عيطونا وينترز. نو starts over with his wife Mia finally living Mia ماشي اللي تاع 7 ما عرف finally living in peace and putting the past behind them. However, Chris Redfield, the legendary hero from previous Resident Evil games, suddenly disrupts their life, throwing a devastating reason into a new twisted nightmare in search of answers. ديم خلط على بالك شغل جاهم كريس هذاك تاع 5 كريس ريدفيلد خو الاخرى خو كلير ريدفيلد. ديم ما فهمتش في الايميجز راكم بعدا تشوفوهم. New update coming August 2020. اسمها بالفي اوت يطلقوا لنا ابديت جديد بلاك جيم بلاي بلاك راح يطلقوها. شوف بي اس 5 اكس بوكس اكس سيريز ربي ان شاء الله نشري وحداك وحداك فيو سوني اند مايكروسوفت. if you wanna just send me one just one. لا بغى شاف لا بغى كنترول برك I love you. انا ما نغيظكش. شوف انا لابس ليكم جيم اوف ثرونز مريقل just send me one. I love you. why علاه واش درت لك انا شتيكم انا مالك واش بيك راوف ايوا نروح بوم. بالنسبه للتريلر تاعها Resident Evil Village announcement trailer روح let's do this shit. اصبر كي نريقل الصوت هكذا بعد فول سكرين بوم and let's go. ما نسمعوش في الصوت زايد الاخر. His story come to close. What? Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father. He was hard at work. Damn. But the forest greeted them with a dark, cold silence. Oh, the forest, huh? Empty. Determined to find the berries, the rascal broke free of mother's grasp. Damn, شفت هذيك اللقطة ولا مشتهاش؟ رد رؤوف صاحبي رد. شوف اللقطة هذه. هاي شوف مع شكون عضها ذي لهن. مع شكون كبد وتكا فيها عضها. عندك اسكت. The rascal broke free of mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine, under branch. أيوة اصبر. What is it with that creepy story? Story. It's just a local tale. You're really into that stuff? Quit being so paranoid. No! Friend. انت شعبي نشتري رياكسيون فيها جامب سكير. They got me. يا بالك حاجة قبل دايرة كذا ما شفتوش مني وخلعني الصوت. رد بعقلك كان تحكي له وانا ما عبيش وقال تحكي له هذاك نورمال جيم بلاي شغل قال لك مراه وراجل وبنها راجل وبنته بالك راحوا للغابه وما لقاو كيف فارغ وما على باليش. انا اسكت كمل عندك مازال تدخلها انت كيتيريه بوم. No, friendly. Who are you? Who sent you? What's going on? They're coming. شكون؟ فوز. سلعب اف بي اس كيما 7 بعد دايرينها اف بي اس الجرافيزم نمي كونتينيو. دام هذاك ذكر اساس زين في الجرافيزم. دام خادمين شغل فيرست بيرسون اساس شنو ذاك سايتانيك شيت. دام ديك تبان مارثا تاع اوتلاست تاع بيبي جيرل. واش سي يو ذو بيبي جيرل اي دون واس جود. دام هذاك تاع الاخر تاع السانك هذاك اللي عنده المارطه عندك وين هو
اهو اصبر تبارك نلقاو له بوزا مليحه. اصبر اهو تاع السان كذا ما كاينش اللي ما يعرفوش هذا. كاين ثاني في الفيلم عنده مارطو قد سخط هذاك ديم شو انيميز تحب بدلينا صاحبي. شو دوك نينجا وات ذا فاك. شو ذو مستفد ايبين تعيطونهم بالانجليزيه. راح لي كيعيطونهم بالانجليزيه وولف مان نسيت. جيم ذو الفيليجر عرسها فيليج يو انت في عند 3 شيتس حك بالك حك ما عرف. Sorry, Ethan. Why? يو تفهمت حبس ما فهمتش انا على بالك. اصبر نكملو صاير خلصنا ماما خلاص خلص. سما شغل تلعب بايثن هذا هو مرته بالك ولا بنته ما على باليش انا شكون ما فهمتش ما فهمتش بزاف. تبع نديرو ريسيرش واحد ثاني عطى لنا في الابديت تاعهم. من بعد جاهم كريس قتل له مرته هذاك هو كريس ريدفيلد. وات والله كذا الشيت ماني فاهم والو. بعقلك ثاني بعدك نحطوا لنا ابديت جديد. السكند فيديو اللي حطوه لنا ها واش اسمه ريزيدنت ايفل فيليج سبيشال ديفلوبر مسج تاع اسمه تاع رساله تاع الديفلوبرز اللي داروا اللعبه. ماش راني يهضروا فيها المفيد روح لا سدود الشيت واش بطراو شي يقول ما فهمت والو على بالك الجرافيزم بصح ودايروها شغل اف بي اس كيما الساتر كيما 7 بايو هازارد هذيك ديم والانيميز تاعهم بدلين صاحبي. شغل عنده فريده واحد عنده شعقور يطلعوا منها في الحيوط في الديار وذاك بولماسيط هذاك قد سخط هذاك ما يموتش بالك. صبرت في 5 بالك يموت نسيت ما عرف في السنه هذيك يجيك في هذيك القريه كذا تهرب له وتاكل منه وطيرين شافيني لعبتها صاحبي. الناس دود الشيء هذا سبيشال الاخر سبورت نحبس منيك باك كونيكسيون بعقلك ما هاي ما والو بعقلك حبس نحي هذا برك باش تشارجي لي كونيكسيون تاع باك اتصالات الجزائر صاحبي هاي دور واس جود يو عندك روح هات لك بسم الله اسكت. Hi, I'm Tsuyoshi Kanda, producer on Resident Evil Village. And I'm Pete Fabiano, also producer on Resident Evil Village. في زوج بروديوسرز انا راوف جيمز عم نتفرج فيكم برك. Damn, I see you. We hope you all had the chance to check out and enjoy our trailer. Some of you are probably wondering why we didn't just call the game Resident Evil 8. Well, it's still the 8th in the series, and we're treating it as such. You can even see the Roman numeral 8 in the game log. قلت لك قبيله ما قلتلكش رومل اني كي نتحمس انا رومان هذيك ارقام تاع الرومان هذوك الفي والثلاثه هذيك الفي هكذا والثلاثه قلت لك قبيل ايت هو قال لهم شغل ما حبيناش نسميوها ايت شغل داروا في اللوغو هذاك الفي والثلاثه منا شغل باهي يكلم عليك يا اخي عجبتني اسكت logo. So it's Resident Evil 8. Yes. Just not in name. Yeah. I like the play on the design and the simplicity in the name. مخ انت على بالك. We'll touch more on that a little later. Now, why don't we just jump in and let viewers know a little bit more about the game itself? First off, Resident Evil Village will be available on PlayStation 5, Xbox Series X, and Steam. كيما قلت لكم قبيله اذا حبيتوا يعني تبعثوا لي ولا اكس بوكس ولا بلاي 5 راك فاهم يا اخي عطيك ادريس ما كيتمش شكون يعني لكن هوكي وابد ادريس سي جاست سند مي يلا بغا كونترول برك واي انا ما عنديش انا لا. Right, and in line with previous Resident Evil titles, we're using RE Engine. That engine brought Resident Evil 7 Biohazard, Resident Evil 2, Devil May Cry 5, and most recently, Resident Evil 3 to life. We were able to take all that we learned from those titles, along with our internal development efforts, and optimize the latest version of the engine for the next generation of consoles. With the combined power of next-gen and RE Engine, we can take our developers' vision to new heights. Once again, we're planning a fresh take on survival horror, this time upping the ante on action a bit. ما تخلطت على بالك طلعوا لنا باك النيفو قال لك خلات عليك صاير ما تقول كي تلعب تشوف تلعب صح تردت. Realistic graphics and immersive audio coupled with no load times will really draw you into the world we've created for Resident Evil Village. Speaking of which, the game takes place a few years after the events of Resident Evil 7 ما قلت لك لازم تلعب 7 هذيك على بالك لازم تلعب 7 تفهم ال8 ربا لازم نلعبها على بالك لازم Biohazard.
Right, and it follows the story of protagonist Ethan Winters. Ethan's gone back to living an ordinary life, but of course, it wouldn't be a proper story without a new challenge to overcome. Chris Redfield, a decorated hero fighting against bioterrorism, makes his return, but not in the way you'd think. He's the reason Ethan's life gets turned upside down. Let's take a look at some key art. You can see Chris looking dark. ذا كريس ريدفيلد تشوفيه مطلي بالدم قال لكم ضروب منه من هي. Then in Ariel Resident Evil appearances. The last thing worth mentioning in terms of characters here is the village itself. It plays such a crucial role as the backdrop and setting of the game that we consider it very much its own character as well. Right, shifting gears, let's talk a bit about the game's design. You'll notice the familiar first-person perspective from Resident Evil 7 Biohazard. It really helps bring players into the world. It makes them feel like they're Ethan, with the same sense of heightened tension and fear. Here's a quick look at the game running in engine. The team is working really hard to create a great experience. You can really see the details. Let's take a look at the inventory. For players familiar with Resident Evil 7 Biohazard, or the recent versions of Resident Evil 2 and 3, you'll be right at home. We hope you enjoyed this additional look into Resident Evil Village. Oh, and here's one more piece of key art. You might want to pay extra close attention to this one. There's a lot that's being shown. On the little song راح تريسي دايما كنت ريكوردي راح تريسي روح انا دايما هك قال لك الارت هذا وشي هو بي اتنشن زبط راه نشوف الجنحين انا من ايه شغل العش ذيك اللي في نص وشي هو خلي دوك يشرحوا لنا حبس. This additional look into Resident Evil Village. Oh, and here's one more piece of key art. You might want to pay extra close attention to this one. There's a lot that's being shown in it. So much so that we debated whether or not to actually put it in the announced trailer. Take a look and let your imagination run wild. We are aiming to have more to show you towards the end of summer. So, until next time. Until next time. يتاعي الهضرة هذه. Village yo. Let's do this. Damn. بن عمي شتها ديرلو جنبي اللي يستاهل هذا. بعدا كومونتينهم بلا كيبعثوا لي سوني. والله Microsoft والله if you wanna send me والله I can hook you up with the address you know what I'm saying RaoufGamezz YouTube من ابني هيدوها كما قال لك هنا السيت هذا اسمه هذا كريس ريدفيلد شغل اللي صار لازمك تلعب الساب هذيك كل لعبوها درك شوفوا طالع الايميجيز هذو تاع دقيقه برك نحي تشوفوا لينا هذا الفيليج كيفاش تكبروا تقدرش راح نشوفوا هكا برك وبعدين زوموا لكم برك خلاص هذا الفيليج تسمى قال لكم تعبوا عليه داروا فيه ديتاي ماكسيموم شوف انا العسلوج هذاك عندك الناب منا منيه بن عمي هذه باينه بازل لهنا على بالك هذا سيتن هاد تلقى له راسه وهنا تلقى راس تاع مراه والله يا باينه معمره بالسيتنز وامر هذه باينه تخوف على بالك تهردس هذه هنا ديك الشومبرا اللي قالت لي خشوا لي ماشي شومبرا الدار الدوله اللي كتبدا فيها والله ما على باليش دايما عنده اوف كورس امبريلا دايما حاضره في كل محضر تحضر امبريلا ها واللوغو تاعها عندك هذو هنا بالك بازل هذو ثاني تحتاجهم عندك حصان هذه بالك حوريه البحر الاخرين يبانوش من هي يبانوا شي واحد صيد بالك لا ابصر عرف ما يبانش هذا الجرافيزم تاعها بن عمي او قال لك شغل اللعبه هذه شوف السنه قال لك اللعبه هذه شغل مطوروها على الاخر حدوا لها في الجرافيزم هذا كريس ريدفيلد هاي دون واز جود شغل كريس ريدفيلد هنا هو السبب بتاع انه الشخصيه تاعنا اللي تلعب بها انت شغل دهورت لها الحاله تاعها المعيشيه وخلوا مرتهم على باليش انا ماني فاهم والو حتى بالك من بعدك يطلقوا لنا شويه يشرحوا لنا الوضع هذا اللوغو هو اللي قال لك حاول شغل تدير تتعمق فيها صح ماني فاهم فيه والو انا هذا بان شغل راس واذا من باليش انا عقرب وعش وجنحين ما فهمتش عارف هذا شويه سايتن شيت سايتانيك شيت هذا ديفل شيت فودو شيت تاع الملح والطباشير والشماع سكوديو عند هذه باينه في ريزيدنت ايفل قلت لقى القصور كان دايرين هكذا ما باليش انا مخربطه الحاله هي باينه حتى باينه تلعب ريزيدنت ايفل هذه باينه ماستر بيس راح تجي ماستر بيس على بالك الله هو هذا شي هو هذا مانيش فاهم هذا شي هو خلاص قال لك يوز يور ايماجينيشن يعني زيرو يبن عمي انا بالي لعبه لي تكون باش تلعب هذه ريزيدنت ايفل في 3 هذه في 3 دير في ولا 3 هاك قادر هكا كيما تبغي تشوف فيها ما باليش تبان شغل غانغستا ساين هذيك
ايوا بغيت حنا راه الفيديو اليوم كانت معكم الرياكشن تاعي للتريلر والصفحه الرئيسيه تاع ريزيدنت ايفل 8. على بالي بها راح تكون ماستر بيس، على بالي بها دوك لازم نجرب نلعب الفي 2 او في 3 في 2 7 بايو هازارد. الناس ما لعبتهاش خلاص، انا الفاك ما تفرجتش فيديوهات عليها خلاص، حبيت نقول شنو باش تكون الرياكسيون تكون صحيحه 100% في القناه تاعي. بربي ان شاء الله نلعبها، بربي ان شاء الله ستيتون برك. على باليش معاك عندي واحد بالك ورا بلاك ميس، على بالك ما على باليش. نتمنى تكون عجبتكم الحلقه. اليوم عجبتكم كيما قلت لكم اللايك هذيك صعب جدا ترحموا له، صعب جدا ترحموا له، سبسكرايب بارطاجيو مع اصحابكم. until next time كما قالها وادمين، until next time stay awesome yeah and نروح نكمل انا وحبيبنا هذاك من هنا برك. قلت لكم ما كاينش الدوله كلعبات يا اخي، نكمل انا وياه برك اموراتنا برك. what's good yo what's good yo